عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا، بقالي كتير ما طلعت لكمش بفيديو. بس ان شاء الله باذن الله هعوضكم. النهارده بقى تعالوا شارككم معايا اليوم بتاعي كان فيه ايه. اول حاجه النهارده الجمعه، الحمد لله صحينا بدري كالعاده، يعني الصحيان بدري ده اساسي عندنا. ابتديت ان انا احضر الفطور، عملت جبنه قديمه كده بالطماطم والطحينه والفلفل، يعني ايه ظبطتها، وشويه عسل، وقطعت الفطير. وكان عندي كام باكو كده من العسل النحل، على باكو كام باكو من المربى. رحت برضو ايه حطهم هنا. بقى كنت محتاره احط الطبق فين عشان يبقى باين لكم كل حاجه في قلب الفيديو. الحمد لله فطرنا وشلنا الفطار، وابتديت بقى ان انا احضر للغدا. اول حاجه هنا عملتها ان انا كنت بسلق اللحمه، وطبعا طلعت معاكم كذا مره وقلت لكم انا بسلق اللحمه ازاي، يعني ما فيهاش اي افتكاسات ولا حاجه. هعمل ايه النهارده؟ الاكل بتاعنا عباره عن شويه محاشي كده ايه مشكله. كنت جايبه نص بتنجان على نص كوسه مع ربع فلفل، وقلت هعملهم، ولسه في اكل تاني، لسه في اكل تاني. جبت شوية مية حطيت فيهم ملح زي ما انتوا شايفين. وابتديت بقى ان انا اعمل ايه، ابتديت ان انا انضف الكوسة. ليه بقى ببدأ اول حاجة بالكوسة؟ انا بحب ان انا اعمل الكوسة انضفها، وبعد كده احطها في المية وملح لحد ما اخلص البتنجان واخلص الفلفل، تكون ايه شربت من الحدوقية اللي موجودة. فلما تبقى ايه مستوية ما تبقاش دلع، لا يبقى الملح بتاعها حلو ومظبوط. هنا نضفتها خلاص. طبعا بشيل الجزء اللي من فوق، اللي هو القمع بتاعها اللي بيبقى من فوق ده، لكن الجزء اللي تحت ده ببقى سايباه زي ما هو. وبعد كده ببتدي اقورها. طبعا التقوير ده في ناس مثلا بتحب ان يبقى فيها قلب، او اللحمه اللي من جوه دي بتسيب منها شويه، لا انا بشيلها خالص، بشيل القلب كله خالص. بتبقى الكوسايه كده معايا ايه خفيفه. وبعد كده بروح حشيها. وبعد ما بخلص بقى ابدا بقى في البتنجان. واخر حاجه بعملها هي الفلفل. هنا خلاص كنت عملت كل حاجة، الكوسة والبتنجان والفلفل. بحب جدا لما يجي اعمل محشي ان انا الحلة اللي عاملة فيها الخلطة او الصلصة بتاعتي احط فيها محشي، سواء كرنب سواء ورق عنب سواء بتنجان وكوسة. فانا قررت ان انا هحط النهاردة فيها ورق سوري الكوسة والبتنجان والفلفل. طب حبة الصلصة او الخلطة اللي اتفضلت معايا دي ايه؟ هشيل الصلصه. هنعمل بيها ايه؟ هوريكم هنعمل ايه بيها. ايه كملوا بس معايا انتوا الفيديو. هنا كنت مجهزه الخلطه بتاعتي وحطيتها الرز. طبعا عايزين تعرفوا سر الخلطه بتاعتي ايه؟ هتلاقوني برضو كنت عاملاها قبل كده. تمام. انا بعمل الخلطه بجد بتبقى طعمها رهيب، ببقى عايزه اكلها كده وهي نيه. تمام. ابتديت بقى ان انا احشي الفلفل زي ما انتم شايفين. كام فلفلايه كده، علشان ايه؟ كل مره مثلا اجي احشي البتنجان او الكوسه يفضل يقع. فقلت ان انا اجرب، يعني لعل الموضوع ينفع ان انا احشي الفلفل، احط كام فلفلايه، وبعد كده ان انا ايه اسند بقى الكوسه بتاعتي عليهم والكلام ده كله. وفي الاخر الحوار فاكس. فقلت خلاص مش مهم، هبقى ارتبهم ايه في الاخر. وعايزه اقول لكم ان في ناس بتسيبها كده زي ما انا حطاها كله فوق بعض وعادي ومفيش مشكله، لا بس انا بحب ان هم ايه يكونوا مترصصين كده واقفين في الحله زي ما انتم شايفين هنا. بصوا هنا بقى ايه رحت مظبطاها. وعايزه اقول لكم ان انا زودت كمان عليها في الفيليه عشان كان في معلقه ايه رز، قلت لا حرام ما ارميهاش. بالتسبيكه بقى الفاضيه كنت عامله حله كرنب تستاهل بقكم، رحت مزوده عليها شويه من الصلصه على الوش. ونفس الكلام برضو على البتنجان الكوسه بتاعتي. هنا بقى العلبه بتاعتي الحلوه دي كنت عامله فيها شويه ايه ممبار، برضو يستاهل بقكم. فهنا بقى بصوا كنت بوريكم الممبار وانا حشيته. وهبتدي بقى ان انا اجهز عشان ايه اسوي. في حله على النار هعمل ايه؟ هديها رشه من الفلفل الاسود، ورشه كمان من الكمون، ورشه من الورق اللورا والحبهان المطحونين. وهزود لها معلقه صلصه مع شويه الملح. ويا سلام لو حطيتي مكعب مرقه. ما عندكيش مرقه مفيش اي مشكله، مش هتقولك لا. هنا خلاص الميه بتاعتي كانت غليت، فابتديت ان انا انزل عليها بقى بالممبار اللي انا حشياه اللي يستاهل بقه. هنسيبه قد ايه؟ يعني ممكن ساعه. بالشوكه كده بنشوف بقى الرز اللي من جوه الممبار استوى، يبقى كده الممبار بتاعي ايه زي الفل.
هنا بقى بعد ما خلاص بقى حطيته كله ببتدي بقى ايه بسيبه ياخد غلوه، وبعد كده ايه بغطيه ووارب الغطا واسيبه بقى لحد لما ايه يستوي معايا بالسوى المظبوط اللي انا عايزاه. هنا بقى اللحمه بتاعتي كانت خلاص استوت، وهنا بعد ما عدى ساعه على الممبار بتاعي برده كان استوى وكان زي بقى الفل. في الاخر بقى وصلنا ايه للطبق الجميل ده. بص الطبق الجميل ده بقى ايه فيه ايه. عامله هنا ممبار بعد ما بقليه برش عليه ملح ورشه فلفل ورشه كمون وكوسه، وادي البتنجان، وادي محشي الكرنب والفلفل، وحته لحمه من اللي احنا ايه سلقناها. طب ده ايه مش شوربه اللحمه دي، ايه ده شوربه الممبار او شوربه العزبون. في ناس بتحبها بتشربها، وفي ناس بترميها. طب انا بقى بحب اعمل ايه؟ لا ده ولا ده، انا بحب اسقسق فيها. بحب جدا لما اكون عامله محشي ان انا ايه اسقسقه فيها كده بيبقى طعمه خطير. امم بجد محشي ولا غلطه، بجد محشي ولا غلطه. السوا بتاعه مظبوط، ملح مظبوط، الخلطه اساسا التتبيله بتاعتها حلوه جدا جدا جدا. لو عايزين الخلطة بتاعت المحشي هتلاقوني عاملاها في اول فيديو خالص، اول فيديو خالص على القناة. هتلاقوني منزلكم كل التفاصيل بتاعتها. بجد بجد لازم تجربوا الخلطة دي، بتخلي المحشي في حتة تانية.